السلام عليكم. هعمل معاكم النهاردة كبسة إلهام الشهيرة اللي كل الناس من جميع الأماكن بيروحوا لها علشان يدوقوا وصفتها اللذيذة، وكمان أثناء الفيديو هقول لكم إيه سر حلاوتها وطعمتها. والكبسة دي مختلفة مش زي الكبسات اللي احنا بنعملها خالص. تعالوا بقى نبدأ وصفتنا ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. معايا 3 بصلات هقطعهم بالشكل ده، يعني هقسم كل بصلة 2 وبعدين هعملهم بمبشرة الشيبسي، هيطلعوا لي حلقات بس كل حلقة نصين بالشكل ده. هجيب بقى حلة واحط فيها معلقة سمنة كبيرة، وهحط كمان شوية من الزيت، بس هحط شوية كويسين كده. ومعايا بقى البصل هنزل بيه وهحمر فيه لغاية ما يديني اللون البني، بس اقلبي كده كل شوية باستمرار علشان ما يتحرقش من جنب وجنب، لا لغاية ما وصلت للدرجة البني دي. يعني بلاش تخليها سودة علشان ما يمررش، وكمان ما تخليهاش اللون الذهبي لان انا محتاجة ينزل منها لون ويلون لي الرز زي ما احنا شفناه في اول الفيديو. معايا بقى فرختين مقطعاهم، كل فرخة 4/4، وكمان شايلة الجلد زي ما احنا شايفين كده، وطبعا غسلينهم بالطريقة المعتادة بتاعتنا. هاخد بقى الفراخ بتاعتي وهنزل على البصل بالشكل ده، هخليها تاخد تحميصة مع البصل، وهقلب في الفراخ بقى واشيل البصل واحط على الفراخ كده. بس علشان الفراخ ما نزلتش سوائل، حطيت لها كده حوالي يعني معلقتين 3 من الميه، وحطيت بهارات الكبسه دول معلقه ونص كبيره من بهارات الكبسه، بتشتريها من عند العطار او من السوبر ماركت، ورشه من الفلفل ورشه من الملح. بس كده، هي دي كل البهارات اللي هنحطها للكبسه بتاعتنا. وهقلبهم بقى، وحطيت كمان كوبايه من صلصه الطماطم البيتي، لو جاهزه حطي نص كوبايه. وقلبيهم بقى، خلي الفراخ بقى تشرب من الصوص ومن البصل مع البهارات، هيخلي لك طعم الفراخ في الاخر طعمها تحفه جدا بجد. حطي بقى بعد ما خدت تحميصه كده او اتشوحت مع البهارات والحاجات دي كلها، زودي الميه بقى كده وسيبي الفراخ تستوى. غطيها بقى علشان تستوى في البهارات والبصل، هينزل اللون بتاعه مع الطماطم، هيدي كده لون مختلف. البصل مع الطماطم هيديكوا لون حلو جدا. بس زي ما قلت لكم، اهم حاجه ان انتوا ما تحرقوش البصله وتوصلوها للون الاسود، اهم حاجه ان هي توصل للون البني بس الغامق. وحطيت بقى الميه بتاعتي لغايه، وغطيت على الفراخ لغايه الفراخ ما استوت 90% كده، وبعدين نزلت بالرز. الرز ده بسمتي، انا هنا مستخدمه الحبه الذهبي، وكملت الميه بحيث ان انا يطلع معاها صوص. وحطيت كمان معاها كام واحده من الفلفل السبايسي كده، انا عامله لكم الطريقه زي بتاعتها بالظبط، مش بحيث ان انا حطيت الميه، بحيث انها يفضل فيها نسبه صوص كده، ومن وقت للتاني حاولي تقلبيها. بعد كده بقى هجيب الصينيه بتاعتي وهنزلها في الصينيه، هنزل الرز كده بالفراخ. بصوا، ما فيش اي حكاكه في الاخر او اي حاجه محروقه، علشان كمان زي ما قلت لكم ان الرز لازم يكون فيه صوص كده شبه الروزيتو. وكمان بيكون عامل كده بين الصيادية والطماطم، فعاطلكوا الطعم مختلف واللون كمان مختلف. انا هنا سبت فرخة في الرز، وشلت فرخة حطيتها تحت الشواية، دهنتها بقطعة زبدة وحطيتها تحت الشواية عشان اللي حابب ياكل ده او ياكل ده ممكن تعملوا كده. لكن هي عملت الفراخ في الرز زي ما احنا شايفينه كده. يبقى انا كده عندي فرخة في الرز، ودي الفرخة التانية اهي اللي شويتها تحت الشواية ودهنتها كده بقطعة زبدة، وطلعتها حطيتها على باقي الرز والفراخ بالشكل ده. بجد الطريقة حلوة جدا، وتسلم ايدك يا إلهام، بجد الكبسة بطريقتك حلوة جدا. فعايزاكم تجربوها وتقولي لي ايه رأيكم فيها في التعليقات، لان يهمني جدا بجد رأيكم. عايزه اقول لكم بقى ايه السر في الاكله دي كمان غير طعمها الجميل واللذيذ، طريقه اكلها نفسه. تعالوا دلوقتي هنشوف طريقه اكلها، يلا هي بقى كلتها تعالوا نشوف ازاي؟ ايه هو السر في لقمه الهام. بصوا، انا عامله سلطه كده جنبها، زي السلطه اللي بتتعمل عند الكبابجيه او عند الحاتي بالشكل ده. هي عملت الصلصه دي بالظبط، وبس ما عملتش فيها ميه زي ما انا عاملاها كده، هو ده بس اللي مختلف. وبتجيب بقى شوية شطة خام، وبتحطها على السلطة دي، وبتتاكل بالشكل ده، وهو ده سر حلاوتها. ما كنتش متوقعة بجد انها ممكن تطلع بالجمال ده لما اعملها بالطريقة دي، لكن بجد كان الطعم فعلا مختلف، جميلة جدا حقيقي. وعايزة اقول لكم الوصفة تستحق التجربة. تعالوا بقى اقول لكم انا عملت الصوصات دي ازاي.
يعني انا عملت صوص الزبادي وعملت كمان السلطه، تعال نشوف طريقتهم مع بعض. وزي ما شفنا كمان دلوقتي الفراخ كانت مستويه جدا. وتعالوا بقى دلوقتي نعمل السلطه. جبت بوله حطيت فيها حوالي نص كوبايه او كوبايه الا ربع من الميه، عليهم معلقتين خل كبار، وكمان معلقه صغيره مليانه من الملح، ونص معلقه صغيره من السكر، ومعلقه صغيره من الثوم، ومعلقه صغيره من الشطه. هحط كمان 2 من الفلفل السبايسي، واحده خضراء وواحده حمراء، وهقلبهم كويس جدا عشان ادوب الملح والسكر. معايا 2 من الطماطم الوسط مقطعاهم قطع صغيرة جدا، وحطيتهم على المحلول اللي عملته مع خيارة مقطعاها نفس تقطيعة الطماطم صغيرة جدا بالشكل ده، وشوية بقى من الكزبرة مع الشبت والبقدونس قطعتهم قطع صغيرة. كل المكونات اللي في السلطة دي مقطعاها قطع صغيرة جدا. هقلبهم بقى كويس جدا مع بعض، وهحط كمان معلقة صغيرة مليانة من السماق. تعالوا بقى دلوقتي نعمل صوص او سلطة الزبادي. جبت كوباية من الزبادي وحطيت عليها ربع فنجان من اللبن الرايب، وكمان واحدة من الخيار المبشور حطيتها على باقي المكونات. حطيت كمان رشة من الفلفل الاسود، ونص معلقة صغيرة من الثوم المفروم، وعصير ليمونة، وربع معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، وحط الملح على حسب رغبتك، وحطي كمان رشة من النعناع. وقلبي بقى كل المكونات دي مع بعض كويس، سواء النعناع فريش او نعناع ناشف المتوفر عندك. قلبيهم مع بعض وكده نوعين السلطة خلصوا معايا. جربوا بقى الوصفة بالسلطات دي، هتعجبكم جدا. اشوفكم على خير ان شاء الله في فيديو جديد. سلام عليكم.